اليوم احنا راح نحكي عن موضوع كتير بهم الناس وبيسألوا عنه باستمرار، اللي بيشكوا منه هو موضوع الشخير. الشخير هو عبارة عن صوت مزعج يصدر أثناء النوم نتيجة للاهتزازات في مجرى النفس، نتيجة تضيق في مجرى النفس. أسباب الشخير هي متعددة وكتيرة. ممكن تكون الأسباب السمنة، إحدى الأسباب الثانية اللي ممكن تكون هي مشاكل أو انحرافات بمجرى النفس بالأنف. ممكن سبب كمان اللي هو بصعب تشخيصه أو غير الناس تنتبهلوش، اللي هو هبوط في سقف الحلق، وهذا من الأسباب اللي كتير إحنا عم بنشوفها في المرضى. كمان في عنا إحدى الأسباب اللي هو كسر الرقبة أو سمنة الرقبة. كمان إذا بكون ضاغط شيء على مجرى النفس اللي هو مثلا زي تضخم في الغدة الدرقية ممكن يؤدي بشكل غير مباشر إلى الشخير. المشاكل الشخير إحنا شو بهمنا؟ يعني لما نحكي إحنا بنشخر، طب شو المشكلة أو شو نتائجها؟ في عنا مضاعفات للشخير. إحدى هاي المضاعفات في صغار العمر اللي هو بكون عنده بصير تأخر في التحصيل الدراسي بالمدرسة، لأنه ما بينام منيح بالليل فبروح بنام في الصف. حتى المشاكل التانية بيعمل مشاكل بالقلب، بيعمل مشاكل في تضخم في عضلة القلب، بيؤدي إلى ضغط بالشريان الرئوي، بيؤدي إلى ارتفاع وعدم تحكم بضغط الدم. كمان ممكن يؤدي إلى بعض الناس عدم النوم الجيد عندهم إلى حوادث السير. كيف إحنا ممكن نعالج الشخير؟ الشخير معالجته بتتم حسب معالجة السبب. فمثلا إذا كان السبب نبدأ في الأشياء البسيطة اللي هي مثلا إذا كان عندنا مشاكل بالغدة الدرقية اللي بتضغط على مجرى النفس، هون يجب عمل صور، نبدأ من صورة التلفزيون. ومرات ممكن نعمل إفحاصات للغدة الدرقية ووظائفها مثل مثلا TSH T3 T4، ومنها نبدأ لإفحاصات تانية. كمان ممكن نعمل تعديل في مجرى النفس في الوتيرة الأنفية، فهذا بيساعد. والإشي الجديد اللي احنا بنعمله، أول إشي بنعمل فحص اللي هو بسموه فحص النوم، ولكن احنا اليوم أدخلنا إشي جديد على البلد اللي هو الفحص اللي بنعمله المنظار، حيث أننا بنعمل فحص منظار للمريض ببين وين مشكلة التسكير عند المريض، فبالتالي بيكون أدق كتير وبنحل هاي المشكلة، خاصة إذا كانت جراحيا مثلا، إذا كانت في سبب هبوط في سقف الحلق أو تضخم في قاعدة اللسان اللي بتسكر مجرى النفس خلال النوم. هذا بشكل موجز عن الشخير، أعراضه، أسبابه، وطرق علاجه. نتمنى السلامة للجميع ويومكم سعيد.